ماهر، الواحد خرج كانه كان في عركه، يعني نحس فيكم هكا. صحيح، ظل برشا pression على الماتش هذايا اللي très important اللي نحن ما يلزمش اليوم l'Espérance تربحنا، خاطر كان وصلت الله قدر ربحتنا معناتها تنجم تقول 90% championnat عندهم. Bon، nul ولا الربح اللي نحن يساعدنا، لازم نربحوا aller-retour في ال championnat. هذاك علاش بالك عصب اكثر من اللازم و pression اكثر من اللازم، زيد مع شوية ضربات على l'arbitre وزيد برشا حاجات ما كانوا ضدنا، العوامل كانوا ضدنا، خلونا بالك برشا اولاد الكل يتنرفزوا، يكونوا على اعصابهم. ان شاء الله يكون لنا درس هذايا، وان شاء الله نكونوا في البلاي اوف حاضرين خير من هكا، وعلاش ناخذ درجه aller-retour نهز ال championnat ان شاء الله. الترشي اللي في ال play-off، super play-off، باش تتقلب برشا حاجات. C'est sûr، بعد الماتش تاع اليوم برشا حاجات تقلب، خاطر تو تسمى نجم نقولوا خدينا confiance في رواحنا، وهذه اول nul عند Espérance، donc يقدروا يدخل فيهم الشك. هذه حاجة تنجم كانت تساعدنا، وان شاء الله نوريو هذايا في البلاي اوف ونوريو اللي احنا حاضرين خير منهم ان شاء الله. خويا بارك الله فيك. عايشك.